بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو خاص بتصحيح تمرين في حساب التكامل. نص التمرين هو الآتي: نعتبر الدالة f المعرفة بما يلي: f لx يساوي جداء الدالتين اكسبونونسيل ناقص x ln واحد زائد اكسبونونسيل x. السؤال الأول: تحقق أن لكل x من r f لx يساوي التعبير التالي. دونك كما كنلاحظوا الهدف ديالنا اننا نتحصلوا على واحد التعبير ديال اف بدلاله الداله المشتقه ديالها. اذا الانطلاقه ديالي خصها تكون ضروري من حساب الداله المشتقه لاف. قبل ما نبدا بحساب الداله المشتقه نقدروا نديروا واحد التذكير بسيط. التذكير الاول هو مشتقه اكسبونونسيال يو دو اكس اللي كيساوي حسب الخاصيه مشتقه يو دو اكس ضرب اكسبونونسيال يو دو اكس، بمعنى ديما هاد الداله اللي كتكون عندي في الاكسبونونسيال كندير هاد الداله المشتقه ديالها هي الاولى، عاد كنضرب في داك الاكسبونونسيال يو دو اكس اللي كان عندي في الاول بحال التذكير رقم جوج مشتقه ديال ln يو دو اكس. الداله المشتقه ln يو دو اكس هي يو بريم على يو. التذكير ثلاثة هو مشتقة جداء الدالتين يو دو اكس في دو اكس. دونك حسب الخاصيه هي مشتقة الداله يو في في زائد يو ضرب المشتقه ديال في. يعني كل مره كنعطي المشتقه لشي داله في هذا الجداء وكنديرو بيناتهم زائد. دونك نبداو بالجواب ديال السؤال الاول. دونك لكل اكس من ار الداله المشتقه لاف غتساوي لنا المشتقه ديال التعبير اللي عندي في الاول كامل، بمعنى المشتقه ديال اكسبونونسيال ناقص اكس ضرب ln واحد زائد اكسبونونسيال اكس تساوي. بالنسبه للمشتقه في المره الاولى غادي نديرو تذكير رقم 3، نديرو المشتقه ديال جداء دالتين اكس بو اي ناقص اكس هي اي دو اكس و ln ديال واحد زائد اكس بو اكس هي في دو اكس. دونك الا استعملنا الخاصيه شنو غنلقاو؟ دونك هي المشتقه ديال اكسبونونسيال ناقص اكس ضرب ln واحد زائد اكسبونونسيال اكس زائد، ردوا البال هنا زائد دائما اكسبونونسيال ناقص اكس ضرب المشتقه ديال ln واحد زائد اكس بو اكس. الكمالة تساوي. بالنسبة للمشتقة ديال اكسبونونسيال ناقص اكس غنستعملو فيها التذكير الرقم الأول. رقم واحد اكسبونونسيال ناقص اكس هي المشتقة ديال يو دو اكس، هنا هي ناقص اكس، وبالتالي المشتقة ديال يو هي المشتقة ديال ناقص اكس اللي كتعطينا ناقص واحد. يعني هنا على برا هنا غتكون ناقص واحد اللي هي المشتقة ديال ناقص اكس ضرب اكسبونونسيال ناقص اكس ضرب ln واحد زائد اكسبونونسيال اكس زائد هاد الاكسبونونسيال غنخليه كما هو وغنحسبو هاد الدالة المشتقة ديال ln. باش نحسبو المشتقة ديال هاد ln هذا غنستعملو التذكير رقم جوج ln يو دو اكس ln واحد زائد اكس بو اكس، وبالتالي هنا يو هي واحد زائد اكس بو اكس. استعمل على الخاصية غتلقى يو بريم بمعنى المشتقة ديال واحد زائد اكسبونونسيال اكس الكل على واحد زائد اكسبونونسيال اكس. دونك يو بريم على يو تساوي. إلا شفنا مزيان هاد التعبير هذا اللي عندي هنا اكسبونونسيال ناقص اكس ln واحد زائد اكسبونونسيال اكس راه هو نفس التعبير ديال الدالة اف، بمعنى تساوي ناقص اف دو اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس ضرب هاد اكسبونونسيال ناقص اكس خليتو كما هو. وهنا الان غادي نحسب الداله المشتقه ديال واحد زائد اكس بو اكس اللي هي المشتقه ديال واحد هي زيرو، والمشتقه ديال اكسبونونسيال اكس هي نفسها يعني هي الاكسبونونسيال اكس. الا استعملنا هادي غنلقاو ديما الاكسبو المشتقه ديالو هي نفسه، بمعنى غنلقى اكسبونونسيال ناقص اكس ضرب
المشتقة ديال هادي غنعوضوها قلنا بإكسبونونسيال إكس الكل على واحد زائد إكسبونونسيال إكس تساوي ناقص اف دو إكس زائد إكسبونونسيال ناقص إكس ضرب إكسبونونسيال إكس. نقدر نزيدها أنا في التذكير باش نكتب دابا كاع دوك الملاحظات اللي زدنا هنا نعاودو نكتبوهم هنا. دوك المشتقة ديال إكسبونونسيال إكس هي نيت إكسبونونسيال إكس. إكسبونونسيال ناقص إكس مرة أخرى تقدر تاخدها بطريقة مباشرة، هي ناقص إكسبونونسيال ناقص إكس. نقدرو نزيدو هنا 5 إكسبونونسيال إكس ضرب إكسبونونسيال إيكغيك تساوي إكسبونونسيال إكس زائد إيكغيك. دونك ديما عندي الإكسبو في الإكسبو كنجمع الأس، و تذكير آخر هو إكسبونونسيال زيرو كيعطينا واحد. دونك نستعملو دابا هاد التذكير رقم 5، نستعملو على هاد التعبير هذا اللي هو إكسبونونسيال ناقص إكس إكسبو إكس. إلا استعملنا على هاد القاعدة رقم 5 غنلقى هي الإكسبونونسيال وكنجمعو الأس، بمعنى غتعطينا الإكسبونونسيال ناقص إكس زائد إكس الكل على واحد زائد إكسبونونسيال إكس. ناقص إكس زائد إكس هي زيرو، دونك في الأخير غنلقى إكسبونونسيال زيرو. إكسبونونسيال زيرو حسب التذكير 6 غادي يعطينا شحال؟ غادي يعطينا واحد. إذا غنقول في الأخير تساوي ناقص اف دو إكس زائد واحد على واحد زائد إكسبونونسيال إكس. وبالتالي حنا بغينا نخرجو التعبير ديال اف، دونك هاد اف هادي غنديها للطرف الآخر لكل إكس من ار ناقص اف لإكس غنجيبها للطرف الآخر هاتولي هي اف دو إكس. وهذا التعبير اللي هو اف بريم غنجيبو للطرف الآخر غنلقى ناقص اف بريم دو إكس. دونك نقدر نبدا بواحد على واحد زائد إكسبونونسيال إكس ناقص اف بريم دو إكس، وهذه هي النتيجة المطلوبة. نمر الآن إلى السؤال رقم 2. احسب التكامل التالي: تكامل الدالة اف من 0 إلى 1 دي إكس. إذا غادي نحاولو نستعملو السؤال رقم 1 نعوضو التعبير ديال اف بالتعبير الجديد المحصل عليه. وبالتالي تكامل من 0 إلى 1 للدالة اف يساوي التكامل من 0 إلى 1 وبلاصة اف غادي نعوضوها بالتعبير في السؤال الأول اللي هو 1 على 1 زائد إكسبونونسيال إكس ناقص اف بريم دو إكس. دونك هذا التعبير ديال اف دي إكس. إذا كتتمة تساوي، غادي نستعملو خطانية التكامل. دونك غتعطينا التكامل من 0 إلى 1 على 1 زائد إكسبونونسيال إكس دي إكس ناقص تكامل من 0 إلى 1 اف بريم دو إكس دي إكس تساوي. بالنسبة لهنا هنا نلقاو واحد الإشكال في هذا التكامل هذا، منقدروش نحددو الدالة الأصلية بطريقة مباشرة 1 على 1 إكسبونونسيال إكس. وبالتالي الفكرة هنا اللي غتكون هي أننا نضيفو لإكسبونونسيال إكس ونقصوه في الفوق. دونك غندير 1 إلا بلا مغاير، دونك زائد إكسبونونسيال إكس ناقص إكسبونونسيال إكس الكل على 1 زائد إكسبونونسيال إكس دي إكس ناقص. بالنسبة لهذا التكامل الثاني هو سهل الحساب. علاش؟ لأن باغي نديرو التكامل ديال اف بريم. اش كنقولو هاد الدالة دابا هادي مثلا إلا سميناها هادي، إلا سميناها جي، إلا كانت هادي هي الدالة جي، هاد الدالة جي شكون هي الأصلية ديالها؟ الأصلية ديالها هي اف، لأن جي دي إكس تساوي اف بريم دو إكس. شكون هاديك الدالة اللي كندير لها المشتقة وكنلقى بها جي؟
شكون هي ديك الداله اللي كنديرو على المشتقه وكنلقاو بها الجي؟ هي الداله اف، لان اف بريم هي الجي، وبالتالي الاصليه ديال الجي هي اف. دونك بما ان الاصليه ديال اف بريم دو اكس هي اف، دونك غنديروها بين معقوفات مباشره اف دو اكس من صفر الى واحد تتم تساوي تكامل من صفر الى واحد. المره الاولى درنا الاضافه ديال اكس بو اكس ونقصناه، علاش؟ باش نفرقوا هادو. في المره الاولى ندير واحد زائد اكسبونسيال اكس على واحد زائد اكسبونسيال اكس اللي هي واحد ناقص اكسبونسيال اكس على الكل على واحد اكسبونسيال اكس، بمعنى اكسبونسيال اكس الكل على واحد زائد اكسبونسيال اكس دي اكس ناقص. الطريقه باش كنحسبوا المعقوفه، دونك الى عندي ناقص هنا ندير الاقواس ونديرو الصوره ديال اف بواحد، بمعنى اف دو واحد ناقص ونديرو الصوره ديال اف بصفر، يعني اف لي صفر. دونك التتمه ديالها هنا دونك تساوي دونك التكامل ديال واحد ناقص اكسبونسيال اكس على واحد زائد اكسبونسيال اكس. دونك الى لاحظنا هنا التكامل ديال هادي نقدروا نستعملوا فيها داله اصليه، لان اكسبونسيال اكس هي المشتقه ديال واحد زائد اكس بو اكس، بمعنى هذا التعبير تكتب على الشكل ديال يو بريم على يو. نقدروا غير ندير لها بحال هكا بشويه، دونك من صفر الى واحد ناقص هاد اكسبونسيال اكس اللي عندي هنا هذا، غادي نعوضو بالمشتقه ديال واحد زائد اكسبونسيال اكس ناقص. دونك هذا كتلاحظوا دابا هذا التعبير هذا ولا كيتكتب على الشكل ديال يو بريم على يو، يو بريم على يو. والاصليه ديال يو بريم على يو كنعرفوها، الاصليه ديال يو بريم على يو هي الين ديال القيمه المطلقه ديال يو. الاصليه ديال واحد كنعرفوها كذلك هي اكس، بمعنى هذا التكامل هذا غادي يجيني ساهل الان باش نستعملو بتوظيف داله اصليه بطريقه مباشره. ناقص نحلو الاقواس ونحسبوا القيم ديال اف لي واحد و اف لي صفر. نبداو بالقيمه ديال اف لي واحد. دونك الى رجعنا لاف لي اكس ها هي، دونك اف لي واحد تعطينا او ناقص واحد الين واحد زائد او اس ناقص اس واحد. ناقص اف لي صفر. اف لي صفر هنا تعطينا اكسبونسيال صفر الين واحد زائد اكسبونسيال صفر. بعد راه نحسبو هذا تساوي، قلنا هذا التكامل هذا كنعرفو نلقاو الداله الاصليه ديال هذا التعبير كامل، بما ندير مباشره المعقوفات. الاصليه ديال واحد هي اكس ناقص الاصليه ديال يو بريم على يو هي الين القيمه المطلقه ديال يو. هنا شكون هي يو؟ هي واحد زائد اكسبونسيال اكس من صفر الى واحد ناقص هذا التعبير اللي عندي هنا بين قوسين، وندخل عليهم ناقص غنلقى ناقص او اس ناقص واحد الين واحد زائد او ناقص زائد او الصفر هي واحد بلا ما نكتبها، لان واحد في الالين هو الالين المباشره، واحد زائد او الصفر يعني اثنان. دونك دابا انا صافي التبسيط راه درتو هنا، وبقى لي نحسب دابا هاد المعقوفه هادي. دونك تعطينا واحد ناقص الين القيمه المطلقه ديال واحد زائد او اللي هي دائما موجبه، وبالتالي نقدر نحيد القيمه المطلقه هنا. دونك واحد ناقص الين واحد زائد او اس واحد هي او، بمعنى واحد زائد او ناقص. نحل القوس في المره الاولى ونعوض هذا التعبير هذا نعوض اكس بالصفر، بالتالي نلقى صفر ناقص الين واحد زائد او اس صفر، بمعنى واحد زائد واحد هي جوج. دونك غندير مباشرة هنا اثنان ناقص دائما هذا التعبير اللي بقى لي هنا اللي هو او اس ناقص واحد الين
واحد زائد أو زائد إلين اثنان تساوي واحد ناقص إلين واحد زائد أو. إلا عملنا هنا بالإلين ديال واحد زائد أو نقدر كاع بناقص إلين واحد زائد أو. إلا عملنا بها شنو غيبقى ليا؟ يبقى عندي هنا عامل الواحد زائد هنا يبقى ليا أو أس ناقص واحد. ناقص هي زائد إلين جوج زائد إلين جوج أخرى عطاتينا زائد اثنان إلين اثنان.